شوفوا معايا الغزالات ديالي، كاين هاد ال plancha اللي كان الثمن ديالها كيدير 27 اورو ونقصوا فيها الثمن ديالها ودايرين التخفيضات ردوها ب 15 اورو. السلام عليكم الغزالات ديالي، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم مزيانه؟ نتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير ودائما بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. هذا النهار جيت لتيدي، غادي ان شاء الله نشارك معكم التخفيضات اللي كاينه هنايا في تيدي. كاينين بزاف ديال التخفيضات غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. الاواني، الماليطات اللي كاينين هنايا اثمنه مناسبة، صواني، المهم بزاف ديال الحاجات. غير تبعوا معايا البنات وما تنساونيش دائما باللايكات والدعوات. الا عندكم شي سؤال خليوه لي. يلا نبداو ان شاء الله على بركة الله. وهنا البنات غادي نبدي لكم ان شاء الله الفيديو بهاد الماليطات اللي عجبوني. شوفوا الصغيرة والمتوسطة والكبيرة، نشوفوا الاثمنه ديالهم البنات. غادي نبدي لكم بهاد الكبيرة اللي عجبني اللون ديالها وكذلك حتى الشكل ديالها، شي حاجة اللي جديدة كتحمق. شوفوا البنات، واعرة ال couleur ديالها واعر. 55 اورو، 4 كيلو و200 اللي ترفد 4 كيلو البنات. شوف عجباتني. كذلك كاينه هذه المتوسطة بحالها البنات، بحالها، وهي الثمن ديالها 40 اورو، 3 كيلو و400. كتحمق حتى المشية ديالها البنات خفيفة. وكاينه الصغيرة ديالها ب27 اورو، 2 كيلو و600. كاين هاد الشكل هذا البنات حتى هو عجبني الصراحة، الثمن ديالو دايرين له 55 اورو. هادو حتى هو 3 كيلو. شوفوا البنات قيله اكثر، دايرين تما 3 كيلو. كاين هاد الشكل هذا ديال الكتان بصح واعرة البنات الصراحة، 55 اورو. راه في الصيف هادو ما تلقاوهمش بهاد الثمن هكذا، وما تلقاوش هاد الموديلات هادو. شوفوا معايا فنين البنات، كاينين في الصفر، كاينين في هادو القدام حتى هما 55، كاينين هادو في الوردي. المهم كاينين بزاف البنات. كانوا دوك الصغار ب27، هادو راه فيهم الصغار ها هما. الا بغيتو تدي وحده كبيرة وحده متوسطه وصغيره ها هما كاينين البنات هنايا. الصغيرة ديالها دير 40 اورو. شوفوا معايا الغزالات ديالي، كاين هاد ال plancha اللي كان الثمن ديالها كيدير 27 اورو ونقصوا فيها الثمن ديالها ودايرين التخفيضات ردوها ب 15 اورو. شفتوا قداش البنات. غلايه البنات ديال القهوة كان الثمن ديالها كيدير 12 اورو ورجعوها ب 7 اورو، خفضوا فيها الثمن ديالها البنات. هذه باش تلقاوها ب 7 اورو راه مخيرة، نجبدها لكم باش تشوفوا قداش. كبيرة البنات تبارك الله. شوفوا ب7 اورو ها هما كاينين هنا موجودين كما كتشوفوا معايا، هادو كاملين ب7 اورو. انا كانوا دايرين لها 12 اورو. هي هذا البنات. وهنا الغلاي ديال الماء ديال الضوء، شوفوا شحال الثمن ديالو كان يدير البنات، كان يدير 22 اورو ورجعوه غير ب 15 اورو. يطرو و700 اللي كيرفد 1800 ديال الواط. البنات هنايا قداش راه كبير هذا ديال الضو، هذا الثمن ديالو كان يدير 22 اورو ورجعوه غير ب 15 اورو. تيرمو البنات شوفوا معايا ديال inox كان يدير 18 اورو ورجعوه شوفوا معايا غير ب 12 اورو. واعرة البنات ب 12 اورو. الماكينة البنات ديال الساندويتش الثمن ديالها كان يدير 17 اورو ورجعوها درك غير ب 10 اورو. فيها 750 ديال الواط. ميزان البنات كان يدير الثمن ديالو 12 اورو، خفضوا فيه 8 اورو. هاد الكاس البنات ديال بحال الغربال، شوفوا الشكل ديالو، الثمن ديالو كان يدير 6 اورو، خفضوا فيه 4 اورو و55 سنتيم. 75 سنتيم مراشم. هادو ديال السيليكون البنات الثمن ديالهم كانوا يديروا 6 اورو، رجعوهم ب 4 اورو. على حساب هكا les cupcakes، ال madeleines 75 سنتيم. القرعة البنات كان الثمن ديالهم دايرين لهم 3 اورو 50 سنتيم، ورجعوهم غير ب2 اورو و55 سنتيم، اورو و55 سنتيم. كانوا الثمن ديالهم قبل دايرين لهم 2 اورو و50 سنتيم. هادو 65 سنتيم، هادو 2 اورو و55 سنتيم. هاد اللوحات البنات على هاد الشكل، الثمن ديالهم كانوا يديروا 8 اورو وردوهم ب6 اورو. هذا هو الشكل ديالهم. كاينين هادو على شكل قليب، حتى هما خفضوا فيهم الثمن ديالهم، هو هنا ملصقينه 4 اورو. هادو دايرين لهم 2 اورو 50. هاد الشكل هذا البنات شوفوا معايا ديال الفواكه 9 اورو ديال الفروطه، الثمن ديالو كان قبل دايرين له 12 اورو. هذا هو الشكل ديالو البنات، 65 سنتيم. هادو 4 اورو، كانوا دايرين لهم قبل 6 اورو. بالنسبة لهادو البنات دايرين لهم 4 اورو 55 سنتيم. هادو كيسان ديال النحاس، الثمن ديالهم كانوا دايرين لهم 8 اورو. هادو البنات كانوا دايرين لهم 9 اورو ورجعوهم ب6 اورو، لين هكذا مربعين. كاين بزاف ديال الحاجات هنايا ديال البلاستيك اللي منقصين فيهم اورو و 55 سنتيم. شوفوا معايا هادو البنات 4 اورو 55 سنتيم، راه كانوا دايرين لهم قبل شي 5 اورو. شوفوا هنايا هادي راه ماركة ديال الالمان البنات، 4 اورو 55 سنتيم، فيهم 3 اورو و 55 سنتيم، كانوا دايرين لهم 2 اورو و 50. اورو و 55 سنتيم 4. هادو البنات كانوا دايرين لهم 2 اورو 55 ديال البلاستيك، ردوهم ب2 اورو. هادو 2 اورو 50. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا الثمن ديال هادو كانوا ب6 اورو ورجعوهم غير ب3 اورو و 55 سنتيم. جايين ديال الحديد البنات كما كتشوفوا معايا، وعندهم الطابة ديالهم ديال اللوح. كاين هاد الشكل هذا المربع ولكن ما لقيتش الثمن ديالو. كاينين هادو اللي كانوا الثمن ديالهم دايرين لهم 6 اورو، نقصوا فيهم الثمن رجعوهم غير ب3 اورو 55 سنتيم. كاين هادو البنات الثمن ديالهم 6 اورو ورجعوهم ب3 اورو و 55 سنتيم. كذلك كاينين هادو اللي الثمن ديالهم كان يدير 6 اورو ونقصوا فيهم الثمن.